زين، هناك صخور عرفا يعبر عنها بالجواهر، بالأحجار الثمينة، الياقوت، الزبرجد، الفيروزج، العقيق. هذه صخور حجارة، لكن إلها فرد وضع خاص يسموها حجارة كريمة. شفت أحد العلماء يقول ما ندري ليش يسموها كريمة، هذه حجارة. فعلا احنا ما ندري، لكن بعضها وارد فيها، يعني بعض الروايات جاية بعضها الأحجار تمدحها. ببالي هالشكل يمكن الشيخ الصدوق رحمه الله في ثواب الأعمال، الشيخ الصدوق عنده كتاب اسمه ثواب الأعمال وكتاب اسمه عقاب الأعمال، مسويهم كتاب واحد موجود في الأسواق. هناك يذكر مجموعة روايات في الأحجار، العقيق، الفيروزج، الياقوت، الأمور. ببالي يذكر رواية مضمونها أن أول حجر أو أول جبل، أول حجر اعترف بولاية أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه العقيق أول حجارة أقرت بالولاية، كما أنه وارد الشيء بالشيء يذكر من نقولها. أول نبتة أقرت لأمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه بالولاية الباذنجان. وبعدين تمشي القضية للحيوانات وللبشر. الولاية عرضت على كل شيء. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها، مش الآية؟ وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. هاي الولاية لما عرضناها مفسرة بالولاية، قلنا لهم مضمون التفسير اللي جاي في الآية بالروايات أن هذه الولاية عرضناها على السماوات والأرض والجبال. قلنا لهم تستلمون، مستعدين تأخذون الولاية؟ قالوا لا، إحنا من يقدر يتولى هذه؟ إلها أهل. اجوا ناس وحملها الإنسان أنه كان ظلوما جهولا. هذه مو الأمانة العادية، يعني قد يجي للذهن الأمانة هذه الوديعة، هذه مستبعدة، لأنه الحين إذا واحد حطوا عنده أمانة وديعة هذا يكون ظلوم جهول. الآن فرض رجل مؤمن إجا واحد قال له هذا خليه عندك أمانة، أخذه، نقول له أنت ظلوم جهول، يقول ليش؟ أنا شو مسوي؟ وديعة وراح أرجعها بعد من يجي صاحبها. فيتبين أكو شيء ثاني، القضية مو قضية وديعة والأمانة المتعارفة. المقصد هذه فيها كلام في الولاية مفصلة. فشنو المانع أنه الله عز وجل خلى العقيق يصير حجر كريم، أكرمه لأنه موالي زين، أول واحد اعترف بالولاية. قلت قبل مدة للإخوان وارد عندنا أن الشمس عرضت عليها الولاية فأقرت فبقيت مزهرة شمس. القمر تردد، بعث الله تعالى إليه جبرائيل فلطمه بجناحه لطمة أذهب بها نوره. القمر ما بي نوره مكتسب من الشمس يكون تعكس عليه نورها يلا ينور. فمحونا آية الليل، محيناها وجعلنا آية النهار مبصرة اللي هي الشمس. المقصد الحين واحد عنده بالبيت كمية من هالأحجار، اكو بعض الناس يجمع من هالأحجار يهتم بها كثيرا. هي مو المفروض الإنسان يهتم بها بهالطريقة. العقيق واحد يكون عنده خاتم عقيق يلبسه بالصلاة يحصل أجر في لبسه في الصلاة أجر. الفيروزج ممدوح يكون عنده خاتم فيروزج مثلا، أما يجمع له كومة خواتم وكذا وهذا يسوي كذا يجيب رزق وذاك ما أدري شي يسوي، هذا كلام يعني إذا ما بي دليل شرعي ما ينبغي. بعدين قد نعوذ بالله يوجب نوعا من الشرك، يعني فكرة يصير على هالحجارة هذه حاطها بإيده ليكون
كذا، حتى فلوسه تزيد، حتى ما أدري عمره يطول. هذه أمور كلها بيد الله عز وجل. وبعضهم يبالغ بالإكثار من الخواتم، تارس أصابعه 5 6، ايش دعوة ايش صاير، خاتم واحد يلبسه يصلي به يحصل ثواب، لا أكثر من هذا. الصلاة لفه لا، مو وارد اللف. اللف أصلا مو وارد، يلبسه عادي ويصلي به ما في إشكال.